تبارك وتعالى وإن كل لما جميع لدينا محضرون. يعني هذا التركيب حضرتك لابد أن نقف عنده وقفة. وإن كل لما جميع، وإن كل لما، ما معنى هذا التركيب؟ يعني وإن كل إلا جميع، هاي لما معناها إلا. لما، نعم، لما أحيانا يعني لما قد تكون بمعنى إلا. نعم. إن كل نفس لما عليها حافظ إلا عليها، إلا عليها حافظ. هذا لغة لما. نعم، لما قد تكون. لكن أقول في العامية مثلا لما تأتي إليها، هذا غير معنى، هذا غير طبعا. لما أتيت ذيك إليها. الظرفية يعني حينية يسموها. لما زارني أكرمته. هذه حينية يسموها. حينية زمان يعني. نعم، هذه استثناء. هاي معناها إلا. نعم. طب ماذا أفادت جميع بعد كل؟ وكل بمعنى جميع. إن كل لما جميع، الجميع بمعنى الكل. لا، جميع يعني ليست دائما بمعنى كل. هنا طبعا هنا ليست بمعنى كل. نعم. هنا معنى جميع قد تكون بمعنى مجموع، مجموعين. مجموعين يعني حال مثلا. مجموعون، لا خبر، هي خبر ثاني أو صفة. يعني كل. مجموعون. شلون يعني لما أقول أن تأكلوا جميعا أو أشتاتا، شنو جميعا؟ مجتمعين. نعم. فجميعا هي جميع. جميع قد تأتي بمعنى كل، جميعهم. نعم. وقد تأتي بمعنى مجموع، بمعنى اسم المفعول. سليم. وقد تأتي بمعنى مجتمعين. أم يقولون نحن جميع منتصر عن مجتمعين. سليم. فقد تكون إذن بمعنى مجموعين بمعنى اسم المفعول، مثل قتيل بمعنى مقتول. طيب. فعيل بمعنى مفعول. نعم. أسير بمعنى مأسور. كثير بمعنى مكسور. فجميع هنا معناها كلكم مجموعون، نجمعكم، يجمعكم الله ليوم الجمع. هذا هو المراد هنا طبعا. وإن كل لما جميع أي مجموعون، يعني نجمعكم، مش مجتمعين. لا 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 لا، تأتي مجموعين ومجتمعين، الفرق الدلالي طبعا. شلون مجموع اسم مفعول، مجتمع اسم فاعل. الطلاب جميعا مجتمعين. نعم. جميع يعني مجموع. تمام. مجموع يعني يجمعهم. شلون يجمعكم ليوم الجمع. نعم صح. فهنا جميع معنى مجموعون، ليس معناها كل. ليس يعني معناها كلكم مجموعون، نجمعكم، كلكم نجمعكم، ما يترك أحد منكم. ولو قال وإن كل لما لدينا محضر، لا، ليس تعني معنى الحصر والشمولية والكلية. لكن ليس معناها كل، ليس معناها مجتمعين. لما تقول جاء الطلاب كلهم، ليس بالضرورة كلهم ممكن يكونوا فرادى. طبعا ممكن. كيف الله. الآية تريد أن تعبر عن اجتماعهم جميعا. كل نفس ذائقة الموت، كلهم يموتون مع المجتمعين. لا خلاص. يا مجموع معناها مجتمعين، يجمعكم، مو فقط كل. عجيب. كل لها دلالة، كل معناها إحاطة. لكن صح. ليس معناها أنهم مجتمعين. إذا كانت تعبر عن يوم الحشر مثلا. طب هو الكلام عن يوم الحشر. ذيك لا يرجعون إليهم ضمنا. وهنا بين أن المهلكين لا رجع، لكن سوف يراجعون إليه، محضرون لديه حاسبهم. وإن كانوا لما جميع لدينا محضرون يحاسبهم. يعني من أهلكه الله سوف أيضا يجمعه ويحاسبه ويعاقبه. تمام. هي محضرون خبر؟ محضر ممكن، يعني طبعا ممكن محضرون خبر. نعم. أي محضرون لدى الله سبحانه وتعالى للحساب. نعم ممكن. طبعا هنا الكلام على المسلم وغير المسلم، على الكافر وغير الكل. كل هنا لا تستثني أحدا. كل لا، ليس القرون التي قبلهم فقط، أو القرون التي يتحدث عنها في الآية التي قبلها. كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لأنه قال في الآية اللي قبلها، التي قبلها، ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون. قرون. يعني المراد وإن كل لما جميع ليس القرون التي قبلهم فقط، لكن الكل لطيف. كلها. كل الخلائق قال راح تجتمع
عند طيب. الله سبحانه وتعالى. لماذا قد تقديم لدينا محضرون في هذه الآية ماذا يفيد؟ قال محضرون لدينا مثل يعني. إليهم لا يرجعون، حصرا لدينا، حصرا لا إلى مكان آخر ولا إلى جهة أخرى، عندنا. وكان يعني يتسرب إلى أذهانهم أنهم يحضرون عند أصلا هم ينكرون غير الله والعياذ الحشر، بالله. ينكرون الحشر أصلا هم. يعني أنا ملاحظ في هذه الآية حضرتك ما التقديم والتأخير يعني يصر حصرا وقصرا عليه تحديدا، فلماذا هذا الحصر والقصر حضرتك؟ لإثبات الحشر وأنه لله وحده، ليست هنالك آلهة ولا أرباب بما يظنون. إذا نفهم من هذه الآية أنهم كانوا يكذبون. طبعا كيف ما طبعا يكذبون، طبعا يكذبون كانوا. الله أكبر. يعني هذا الأسلوب هل هو كافي مثلا نحن أبناء اللغة العربية مثلا ربما نعرف منها أسباب ونفهم منها كلام، هل الذي يعني الناطقون بغيرها أو غير الناطقين باللغة العربية يعلمون كل هذه المضامين حضرتك؟ ليس بالضرورة، ليس بالضرورة، وليس مطلوبا منهم أن يعلموا. ليس، المهم يعرف المعنى العام يعني حسب. لأن أحدهم مثلا يقال لماذا لم يأتي القرآن بلغة يفهمها الجميع؟ لماذا هو حصرا على اللغة على العرب فقط؟ لا هو يعني على العرب تحديدا. لا، من يتعلم يكون أفهم من العربي وأعلم من العربي. إذا هذا رد حضرتك. طبعا يعني عندنا مفسرين ليسوا عرب، مع أن العرب كانوا قلة يعني حيال الإمبراطورية الفارسية أو الإمبراطورية الرومية، وكان يقتسمان الأرض تقريبا، والعرب كانوا قلة، فلماذا نزل القرآن بلغة القلة هذه؟ ما كانوا كثير. الله أعلم حيث يجعل رسالته سبحانه. لكن هو سبحانه لا يسأل عما يفعل سبحانه وتعالى. لكن سؤال يدور في أذهان كثير من الناس بالمناسبة، العرب قلة ولغتهم قليلة، ما كانت منتشرة في هذا الوقت، صح؟ يعني على غرار اللغة الفارسية أو البيزنطية أو الرومية أو الكذا أو حتى اللغات التي كانت قبلها كان لها صولات وجولات. هم إذا تقصد الروم يعني كثير كانوا نصارى. نعم. وفي كتب النصارى أنهم يأتي من ولد إسماعيل يعني من العرب، ومحدد حتى المكان، فاران يعني مكة يظهر محدد المكان محدد. الولد من ولد إسماعيل ومن فاران، من برية فاران، مكة، من مكة يخرج. وعليه في كتفه شامة علامة النبوة يعني، والمهاجرة مالت المدينة. نعم. يعني هو ذكر هذا علامات لو من غير أصل لا يصح. حتى أنا قرأت أصلا نص في زرادشت اللي هو الفارسي أيضا نص عن الرسول عليه الصلاة والسلام. نعم. أنا قرأت النص يتحدث وعن مجيء عليه الصلاة والسلام. يعني هم يعلمون بمجيئه ومسطور في كتبهم. من يعني اطلع على الكتب يعلم. ثم أنه من ذرية إبراهيم، وجعل النبوة فيما بعد في ذرية إبراهيم وإسماعيل. نعم. يعني بارك الله فيك. واللغة هي اللغة يعني ما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. لو يعني سيدنا محمد أرسل للناس كافة ليس لكن هو يفهموه أول مرة وبعدين يبلغوا للناس كافة، يرسلوا، ولازم قوم يعلموا. لو نزلناه على بعض الأعجميين لقالوا له أعجمي وعربي كيف يعني. الله صح. شلون يعني؟ فينزل بلغتهم وبعدين تنتشر اللغة، ينشروها أهلها، وبعدين يخرج من أهل اللغات الأخرى من هو أعلم من قسم من العرب بلغتهم. معظم الذين اشتغلوا باللغة أو بعلم اللغة المفردات كانوا أعاجم، ليسوا بعرب، لكن ليسوا بعرب. صح؟ يعني أبو علي الفارسي، ابن جني، سيبوي، كلهم أعتقد ما فيهم أحد عرب إلا الخليل بن أحمد الرازي وغيره من كبار المفسرين يعني. يعني ليس الزمخشري كبار البلغاء يعني والمفسرين. الله. إذا معظمهم تعلم العربية وتفوق على أبناء العربية فيه. هذا اعتمد على هكذا كذا، ولا كتبحر في اللغة. درس. في قوله تبارك وتعالى وإن كل لما جميع لدينا محضرون، الملاحظ سيدي أن محضرون صيغة الجمع، مع أنه في غير مكان من القرآن الكريم، مثلا في سورة القمر في يقول تبارك وتعالى أم يقولون نحن جميع منتصر، لم يقل منتصرون بصيغة الجمع كما في محضرون.
وإنا لجميع حاذرون أيضا جاءت بصيغة الجمع، فلماذا هذا الجمع والإفراد؟ هي كلمة جميع يصح الإخبار عنها على اللفظ وعلى المعنى، على اللفظ على الإفراد. يصح الإخبار عنها يعني عن اللفظ وعن المعنى، بموجب اللفظ بموجب المعنى. نعم. ممكن يعني تحمل على اللفظ تقول محضر، تحمل على المعنى محضرون. ممكن جميع، كلمة جميع أما لفظها. لكن يبقى السؤال لماذا؟ يعني نقول مثلا جميع محضر يصير. أو جميع محضرون. يصير. طب لما اختيار محضرون؟ طب يصير في اللغة الاثنان. السؤال. طيب. هو ذكر قرون كثيرة، ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون. نعم. وهكذا وإن كل لما جميع لدينا محضرون. إذن الآن ذكر قرون كثيرة. نعم. كل. بينما في سورة القمر فريق واحد، جمع واحد وهو قريش، أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر. هؤلاء بالنسبة لأولئك من هم؟ كم هم؟ قلة قليلة. قليل. جمع واحد، بينما ذيك جموع وقرون. الله. من لدن آدم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. صحيح. فإذا ناسب الكثرة الجمع. صح. وهكذا. سليم. بينما هذا هو فريق واحد. أم يقولون نحن جميع من قريش سيهزم الجمع ويولون الدبر. صح. فقلة. حقيقة هنالك أمر آخر. نعم. أم يقولون نحن جميع منتصر. الفريق المنتصر إذا جيش أو شيء، الجندي ما يقول انتصرت فيه، وإنما يقول انتصرنا. انتصرنا. وهكذا صح. يعني حتى فريق أي فريق فزنا ما يقول فزت. صحيح. ما ينسب إلى أحسنت، لفتة طيبة. صح. وهكذا. سليم. يجمع. طبعا. نعم. ما يعبر عن نفسه. صح. هكذا للفريق جميع منتصر. الفريق. نعم. الفريق. بينما هذا كل واحد محضر يحاسب، القرون وكل فرد. الله أكبر. القرون كلها، القرون بمقابل فريق جمع. سليم. جمع. وبعدين هنا لا يصح عن كل واحد يقول أنا يعني هذا انتصرت. سليم. في الانتصار. في انتصار. سليم. الجميع. طيب. بينما هناك لا، كلهم محضرون فردا فردا. الله أكبر. فلأجل هذا جمع محضرون، ولو قال محضر لا يفي بالغرض. لا ليس يعني من حيث البلاغة فرق كبير بين هذا وهذا. يعني على غرار وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما. اقتتلوا بينهما. صح. كيف اقتتلوا بينهما؟ الاقتتال بين الأفراد اقتتلوا كثير. مو هكذا؟ صح. الإصلاح بين فئتين. كبار القوم هنا وقلائل هكذا. بين فئتين. سبحان الله. وإن كل لما جميع لدينا محضرون، أي أن الكل سيأتي ويحضر ويحاسب. والقرون هذه كلها وكل فرد. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. قال وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. فرد. الله. هذه ليست مثل هذه. ولو قال محضر لا يفي بالغرض. لا يعني بالخصوصية. من حيث البلاغة يعني ممكن تقولها لغة يصح. ممكن تقولها، لكن فرق بين هذه وتلك فرق يعني ظاهر مو يعني. هو واضح انه يعني ما شاء الله حضرتك تتذوق اللغة العربية. والله ما أدري. لا ما شاء الله يعني. في قوله تبارك وتعالى يعني وإنا لجميع حاذرون كما قال القرآن الكريم، جامع أيضا ما قال حاذر. ولو نقرأ الآية راح تتضح. طيب. قل فأرسل فرعون في المدائن حاشرين. إذن إن هؤلاء يعني أرسل فرقاء ليس في المدائن. جماعات في المدائن. تمام. حاشرين إن هؤلاء لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائظون وإنا لجميع حاذرون. أول شيء هذا ليست فريق وإنما مجموعات في المدن. سليم. ثم حاذرون لم يرد هو الحذر للفريق،
وإنما لكل فرد ينبغي أن يحذر. ولم يقل حذر. لم يقل حاذر. لو حاذر لتكون الفريق فريق، ويحتمل حتى على الواحد، لكن حاذرون يعني كل واحد ينبغي أن يحذر. الفريق يحذر وكل فرد ينبغي أن يحذر. الله، فيها استقصاء تام. فيها استقصاء تام على مستوى الفرد وعلى مستوى الجماعة. نعم. كيف نفهم هذا الكلام يا دكتور؟ كيف نفهم هذا الكلام حقيقة يعني؟ اللغة إذا هي صعبة يا دكتور اللغة العربية. لا، يعني 6 أشهر يتعلمون الإنجليزية هكذا، أما العربية تحتاج إلى أيضا اللغة العربية يعني الأمور الأساسية ليست صعبة. الأساسيات يعني لتحسن الكلام لنتكلم بالعربية. أما إذا البلاغة طبعا تحتاج يعني إلى علم، لكن إذا فقط للكلام يعني ذكرت أكثر من مرة، إذا كان الغرض هو فقط إقامة اللسان للنطق الصحيح لا يحتاج إلى كثير وقت. ما يحتاج.